هذا واقع الحالة أبو ماهر صحيح ولا مش صحيح؟ نعم. شكرا. لكن فوجئنا حقيقة بقضيتين، القضية الأولى أن المزارعين الأفاضل مجرد ما التوتة شوية خفت وزاد الإنتاج، وزيادة الإنتاج بالتأكيد بتنعكس على انخفاض في السعر، مجرد ما بلش السعر ينخفض صاروا إخواننا المزارعين يطلعوا المصائد اللي إحنا أعطيناهم إياها يطلعوهن من المزرعة، وبنفس الوقت بطلوا يرشوا ورجعت التوتة أبسوليوت من أول وجديد. يعني أنا بعتقد أنا بس حبيت أذكر هذه القصة، وحقيقة مش مشان أقلل من وجود أو كيان المزارعين، بالعكس عندنا مزارعين نعتز ونفتخر فيهم ما شاء الله عليهم على قدر عالي من الكفاءة، لكن هم اجتهادهم هيك لأنه مين يستاهل هالتعب؟ كل السلافة كيلو بندورة رخيص وما بتستاهل هالتعب فتركوا الأمر. حقيقة لابد من التكاملية في عملية استعمال المبيدات خاصة الآن، وإحنا أيضا السنة بنعيش تجربة ذبابة الزيتون، عشناها حقيقة. بترش في محافظة تتفاجأ وإلا المحافظة الثانية نفس القصة، بترش عند 5 مزارعين، إذا السابع أو الثامن ما رش أو اختفى عن أنظارك بحيث إنك ما تمكنت بترش له حقيقة ترجع القصة كما هي. لابد حقيقة من التعامل مع المبيدات بشكل تكاملي، ولا بد ان يكون جهد توعوي كبير جدا. وانا هذا الحكي بحكي حتى اثناء النهار في مداولات الورشه اللي بدها تصير يكون نوع من التركيز عليه، يعني حبذا لو ركزنا على برامج توعويه ارشاديه وركزنا على برامج ايضا مشاركه من المزارعين في هذه المساله. والعلاقه الثانيه اللي بفترض انها تكون موجودة كلكم أعتقد بتعرفوها، إنه يعني في اعتقاد سائد إنه كل ما زدت الكميات الإضافة قد تكون فيها زيادة في العملية الإنتاجية والإنتاج، وأعتقد هذا اعتقاد خاطئ تماماً، يعني تعلمنا في الاقتصاد إنه في منحنى بيرتفع، عند هذا المنحنى بتبلش تنخفض، وبالتالي لابد من استعمالها بقدر محدد حتى ما يكون في انعكاسات سلبية على الإنتاج. وأيضاً أعتقد أن الاستعمالات يعني هي بتشكل علاقة طردية تماماً مع الاعتداء على عناصر البيئة، وأعتقد أن البيئة الآن أصبحت قضية مهمة. كنا في الاقتصاد نتحدث عن شغلين يقولون لنا 2 E's اللي هي الإفشنسي والإيكويتي اللي هي الكفاءة والعدالة. حقيقة لابد أن يكون في كفاءة في استخدام كل شيء، لكن إذا الكفاءة مرتبطة في العدالة والإيكويتي فبصفي الجهد كله ضائع وبخدم مجموعة محددة لا يمكن الاستفادة منها. الآن سنتحدث عن ما يسمى ب3 E's حقيقة مش 2، وضفنا لها الانفيرمنتال اسبكتس، اللي لابد انك تتعامل مع كل قضية ان يكون ماخذ بعين الاعتبار البعد البيئي في هذه المسألة، لأن البيئة ليست حق لنا نحن فقط فحسب، هي حقيقة حق لنا وللأجيال القادمة، وبالتالي مش الهدف اني استنزف عناصر البيئه الان، لانه هذه اكيد تكون في حقوق للاجيال القادمه، وهذه يمكن واحد من معطيات التنميه المستدامه السستينبل ديفلوبمنت. بالتالي لابد من الاخذ بعين الاعتبار كل هذه المعايير. انا حقيقه ما بدي افتي عليكم، وانا بعتقد اني بتواضع يمكن مثل اقل واحد فيكم حبيت بس اصبح عليكم، وبتمنى لهذه الورشه الموفقيه، وبتمنى لهذه التشاركيه العاليه بين البعد التطبيقي المؤسسات الحكومية وبين البعد الأكاديمي الجامعات الرسمية اللي نعتز ونفتخر فيها، ولهذه التشاركية بين الحكومة والقطاع الخاص أيضا من جهة، ومؤسسات المجتمع المدني النقابات والاتحادات كاملة. بتمنى أيضا أن تدوم نعمة الأمن والأمان على الأردن الحبيب الغالي بقيادة سيدي صاحب الجلالة الملك عبد الله الثاني بن حسين حفظه الله ورعاه. والسلام عليكم. الله يعطيك العافية دكتور رضي، سعدنا جدا بوجودكم جميعا، وتتفضلوا الآن لشرف الجامعة.